اليوم جبت لكم واحد المشروع او واحد ال projet ديال هاد كاس افريقيا بدون راس المال، بدون matériel، ما تحتاج حتى حاجة، فقط غير من الدار ديالك، وتقدر تدخل مبالغ كبيرة، تقدر تتوصل حتى 700 درهم، 600 درهم رباح كل يوم. وهذا ال projet راه هو ناجح في هاد حدث كاس افريقيا، واصلا راه خدامين منه بزاف ديال الناس. كما كتشوفوا هنا عندي 600 غرام ديال الكاوكاو، هنا عندي كاس ونص ديال السنيده، كاس ونص السنيده ديال العنبه كما كتشوفوا، وهنا عندي كاس ديال الماء، كاس ديال الماء العنبه، وهنا عندي طريف ديال الحامض، هنا قول ربع ديال الحامض كما كتشوفوا. هنا بزاف ديال الناس تيقول لك خاصك الكليكوز لا بغيتي تصاوب العسل، راه العسل يمكن لك تصاوبها بلا كليكوز كما تشوفوا في الفيديو. غير تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش يستافد كلشي، ماشي تقول لي لا راه ما صدقتش معايا العسل او لا ما طلعش، غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر راه ساهل. هنا انا خويت الكاس ونص ديالي ديال السنيده، هنا انا غنضيف الماء ديالي كما كتشوفوا في الفيديو. هنا تنجيب واحد الطريف ديال الحامض اللي وريتكم في الاول، هنا تنعصرو مزيان. هنا ملي كنعصر الحامض ديالي هنايا، هنا بزاف ديال الناس يقول لك لا ما خصنيش الحامض، ولا ضروري الحامض او لا السنيده الحامضه كتضيفها باش العسل ديالك ما كطوبش. هنا غنحيد واحد العظم ها هو طاح هنا، هاد العظم هذا ما خصوش يطيب مع العسل باش ما تجيناش النوكه ديالنا حارة. هنا تنحرك بشوية باش ما تبقاناش هذيك السنيده لتحت باش تذوب. هنا تنديرو فوق البوطه، والبوطه تكون مهيله كما كتشوفوا هنا، وكنضيف واحد جوج طريفات د الحامض هنا باش كيعطيونا واحد المذاق زويون في العسل ديالنا، وباش نعرفوا العسل راها طابت. هنا تنبقى نحرك بشوية، هنا تنبقى نحرك شوية العسل ديالي كما كتشوفوا هنا. هنا راه قربت طيب، هنا راه سرعت لكم الفيديو باش ما يجيش طويل. كما كتشوفوا هنا تنجيب شي طبيصل فيه الماء تنحطو فوق البوطه وتنشوفوا واش العسل ديالنا طابت ولا مازال. كما كتشوفوا هنا العسل ديالنا راه قربت طيب، ولكن راه مازال ما كتجمع كما كتشوفوا. هنا العسل ديالنا مازال ما طابت، هنا غنخليوها تزيد طيب شي شوية. كما كتشوفوا ها هي طابت. هنا تنهز شوية في معلقه تنديروه فوق الطبسيل نشوفوا واش طابت ولا لا العسل ديالنا. كما كتشوفوا هنا العسل ديالي كتبان هنا راه بدات كتجمع، اللهم بارك. هنا ملي كنهزها بالصبعي خصنا تبقى تجمع بيديا. هنا هذه هي الطريقة السهلة الا بغيتي تعرف العسل ديالك طابت ولا لا. هنا تنبقى نحركها بالصبعي، اللهم بارك راها كتعلق. هنا ملي كتبقى تعلق صافي نطفي عليها باش كتجي مع كاوكاو، كيبقى الكاوكاو ديالك كيتعلق مزيان. هنا العسل نجيبها تكون سخونة، وحتى كاوكاو يكون سخون، الا كان الكاوكاو بارد حاول تسخنو. هنا غنضيف العسل ديالي كما كتشوفوا، انا كنضيف شوية العسل. هنا ما نكبش العسل كامل، هنا الا كبيت العسل كامل غير غلبني، نحاول نكب غير بشوية بشوية وانا تنخلط. كما كتشوفوا هنا انا تنخلط وكنحاول ينسجم هذاك الكاوكاو مع العسل. هنا تنبقى نحرك مزيان المعلقة وكنخلط بهذا باش كينسجم الكاوكاو. هنا ضفت عاوتاني شوية ديال العسل ديالي، وهنا عاوتاني نبقى نحرك مزيان. هنا كما كتشوفوا اللهم بارك ها هي طالعه معلقه، اللهم بارك. وغنزيد نخلط مزيان. هنا ملي كنبقى نخلط كما كتشوفوا مزيان. غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرف الطريقة، راه ساهله ماشي شي حاجة اللي صعيبة. هنا كنزيد نضيف هذيك شوية ديال العسل اللي بقى لي وكنخلط مزيان. هنا تنحرك على الكاوكاو ديالنا تعسل، اللهم بارك. كنجيبو شي طبيصل ونجيبو شي ميكا، ضروري شي ميكا ولا شي كاغيط، وكنديرو فوق الطبسيل باش ما كتلصقناش الحلوة ديالنا النوكه فوق الطبسيل. هنا تنضيف ميكا وكنحاول نبرك عليها مع الجناب هنا باش نحط عليها النوكه ديالنا كما كتشوفوا في الفيديو. راه الطريقة سهلة ماشي شي حاجة صعيبة، ما كتاخذش منا واحد الوقت كبير. هنا راه الفيديو راه فيه شي ساعة ونص، ولكن راه حاولت نقصر لكم فيديو باش ما يجيش طويل. كما كتشوفوا هنا انا خويت الطاسه ديالي من النوكه، اللهم بارك. كما كتشوفوا راه كتبان معلقه في الفيديو، هي راه داويه على راسها بلا ما نهضر ما والو. كما كتشوفوا راه الطريقة سهلة وهذا المشروع راه ساهل. هنا راه فقط احتاجت شي 15 درهم، عندي 600 غرام ديال الكاوكاو وجوج كاس ونص ديال السنيده. وشنو سميتو وربع ديال حامضه، راه 15 درهم ما كاملاش تقدر تخرج لك 100 درهم ربح ديالك. فقط غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر. هذه راه ساهله، يمكن لك تزيدها مدخول اضافي الا كنتي خدام او لا هذا حتى العشية، وتا العشية هذاك جوايه المغرب او العشاء كتخرج للقهيوه كتبيعها وكتدخل بحالك. راه ساهله، ماشي شي حاجة اللي صعيبة. يصوبوها لك موالين الدار او لا تصوبها انت ولا بنتك ولا، راه ساهله. راه الناس القدام راه بهادي كانوا خدامين، وراه فيها الخبز، فيها الخير والبركة، وفيها خبيزه تاكل وتوكل وليداتك. وهاد كاس افريقيا، هاد الحدث هذا اللهم بارك، راه بزاف ديال الناس غيخدموا عليها. كما كتشوفوا هنا انا ضفتها في الطبسيل. هنا غنحاول نبريسيها شي شوية، ضروري خصك تبريسيها. بزاف ديال الناس غيقول لك لا راه ما لاخرتيش كاوكاو، ما دقدقتيش كاوكاو. الناس اللي كيخدموا كاوكاو يخرجوا يبيعوا برا او لا كتبيعوا في المحلابه ولا هذا، ما كنحاولوش ندقدقوه على حساب باش كيعطينا واحد الكمية كبيرة. هذا غير كما كنقولوا هذا قوالب وصافي، فهمتي. اما الا كنتي غتخدموا الدار يمكن لك تهرمشوا في الماكينة ولا هذا، كيعطي واحد المذاق حتى هو زويون. كما كتشوفوا هنا كنبريسي بهاد الخشبة كما كتشوفوا، باش كنبريسي مع الجناب باش كيعطي واحد الجمالية للحلوه ديالي، وما كتعذبنيش حتى في التقطاع. كما كتشوفوا هنايا، كما كتشوفوا هنا انا كنبريسيها مزيان باش كيحاولوا داك الحبيبات ما يبقاوش طالعين. كما كتشوفوا هنا كنبريسي دابا، كنبرك عليها مزيان باش كتدخل كاوكاو مع اختها حتى في التقطاع باش ما كيتهرمش. كما كتشوفوا هنا اللهم بارك، ها هي طلعت ديالنا الحلوة. كما كتشوفوا راني كنضغط على كاوكاو مزيان باش كيشد راسو. كما كتشوفوا دابا اللهم بارك، شوف كي طلعت النوكه ديالنا اللهم بارك. هنا تنقطع ديك الطريفة الدميكه باش ما كيعذبونيش. هنا كما كتشوفوا كنحيدو هنا، من بعد ما غنحيد هذوك الطريفات الدميكه كما كتشوفوا هنايا، انا حيدت هاد الطروفه الدميكه ديالي. هنا تنجيب شي هذا كنزيد نبريسيها مزيان. هنا مي قطعت ميكا راه مابقاتش شاده راسها. هنا كنبريسي مزيان هنا كما كتشوفوا في الفيديو. هانتوما كما كتشوفوا هذوك الحبيبات ما خصهمش يبقاو طالعين فوق كما كتشوفوا اللهم بارك. شو كي طلعت النوكه ديالنا، ورغم ان راه كاوكاو تحرق راه عاد داركت الموقف وحاولت نصوبها كما كتشوفوا. هنا تنغطيها بشي مويكه هنايا وتنخليوها تيبس. كاين اللي كيدخلها في الثلاجة، وهذاك راه واحد الغلط تيديروه الناس، ما ندخلهاش في الثلاجة، نخليها تبرد شي ساعة على برا. هنا تنجبدها كما كتشوفوا بالتبصيل اللهم بارك، ها هي بردات. هنا تنحيد لهاديك الجنيبات ديال الميكا كما كتشوفوا في الفيديو. هنا من بعد ما كنحيد هذاك الميكا كنقطعهم هذاك الطريفات باش نجيب الموس ونقطع الطريفات ديالي اللهم بارك. حلوة طلعت ناضيه. هذه الحلوة كنسميوها النوكه ديال مولاي ادريس. هذه راه معروفة، هذه معروفة في الناس ديال فاس، راه كانوا كيصوبوها شحال، ودابا راه كلشي ولا تيخدم بها، راه كازا كلشي ولا يخدم هذه الحلوة هذه اللهم بارك. كما كتشوفوا هنا دابا نقطعوا الحلوة ديالنا اللهم بارك كما كتشوفوا. هنا تنجيب شي حاجة نشد بها العبار كما كتشوفوا. هنا شد العبار ديال شي حاجة، اي حاجة جيبوها باش تشدوا العبار ديالكم وقطعوا الطريفات ولا هذا، ولا كنتو غتصوبوها للدار تاكلوها اللهم بارك، راه كتطلع زوينة كما كتشوفوا، كتطلع معلكه. هنا تنقطع الطريفات ديالي. راه الحلوة كما كتشوفوا راه ساهله، انا درت الطريقة ديال التقطاع انا شاركتها معكم، راه الطريقة التقطاع هي راه ساهله ما غتعذبك ما والو. كما كتشوفوا هنا غنجيب الموس هذا ونجيب شي خشبه باش كنشد بها العبار. كما كتشوفوا هذه الخشبة نشد بها العبار، نجيب شي موس. هنا تندمت راسي، راه ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. كما كتشوفوا هنا نطراسي طريفات، هنا عطاتني 4 ديال الطريفات اللهم بارك كما كتشوفوا. هنا من بعد ما كنقطعوا طريفات ديالنا كما كتشوفوا غنشوفوا شحال تعطينا اللهم بارك. الا عطاتنا غير 50 حبه، غير مثال، الا عطاتنا غير 50 حبه راه 50 حبه راه 100 درهم. راه الا بعتيها 2 دراهم راه 100 درهم، اللهم بارك، راه فيها الربح، راه 100 درهم ربح راه ما ساهلاش الاخوان. كما كتشوفوا هنا نقطع طريفات ديالي. هنا مي عطاتني اربعة ديال الطريفات، ها انتم كتشوفوا تراسيت عطاتني اربعة ديال الطريفات. هنا اربعة الطريفات راه اقل غتعطيني واحد 50 حبه هكاك ولا هذا. المهم حنا نشوفوا في التالي غنحسبوا شحال غتعطينا ديال الطريفات. كما كتشوفوا الخوت هنا، كما كتشوفوا هنا كنقطع بالموس ديالي، وهنا ملي كنقطع كتسمع ديك الطرق الطرق، هنا باش كتعرف النوكه ديالك راه مقرمله، اللهم بارك. كما كتشوفوا هنا، هانتوما كتشوفوا الطريف ديالنا، اللهم بارك، شوف كيفاش طلع النوكه ديالنا، اللهم بارك. هنا الطريف الثاني نقطعوه، اللهم بارك. انا راه حاولت نسرع لكم فيديو باش ما يجيكمش طويل، راه الفيديو قلت لكم في الاول راه في شي ساعة هكاك ونص ولا ساعة وربع بحال هكاك. المهم قصرت لكم فيديو باش ما يجيكمش طويل. كما كتشوفوا هنا انا قطعت الطريف الثالث ديالنا، اللهم بارك. كما كتشوفوا النوكه ديالنا، هذا الطريف الرابع. هنا غنقطعو الطريف ديالنا الخوت ونشوفو شحال يعطينا ديال الطريفات، اللهم بارك. راه ساهله الاخوة، ماشي شي حاجة صعيبة. هنا ديروا شي خشبه باش ما تفرعوش الاخر، باش ما تفرعوش الرخامه. كما كتشوفوا هنا نقطع الطريفات ديالنا، اللهم بارك. راه ساهله كما شفتوا، راه ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. راه بزاف ديال الناس في الفيديوهات اللي دازو كيقولوا لي الطريقة راه ساهله، وراه ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. غير هي خصك تعرف تصوب غير الطريقة ديال العسل. لا صوبتي الطريقة ديال العسل راه ساهله ماشي شي حاجة اللي صعيبة. وخصك تعرف كيفاش تعلكها، ما خصش يجيو كاوكاوات ما ملاقينش. حاول تجمعهم وتحاول تبريسي. الا بريسيتي كاوكاو مزيان راه كاوكاو ديالك غتجمع النوكه، اللهم بارك. كما كتشوفوا، ها انتم كتشوفوها على عينيكم، كما كتشوفوها كما طلعت، ها انتم، اللهم بارك. ورغم كاوكاو راه تحرق لنا وداركنا الموقف. ها انتم كما كتشوفوا النوكه ديالنا، شوفوا كيفاش طلعت، اللهم بارك، ها مقرمشه، اللهم بارك. كما كتشوفوا ها انتم شاده راسها ومقرمشه، اللهم بارك. كما كتشوفوا هنا عاوتاني نقبطو الطريف الثاني ونقطعو، اللهم بارك. كما كتشوفوا هنا باش ما نطولش عليكم الفيديو، كما كتشوفوا الحلوة ديالنا النوكه، اللهم بارك، كما جات. الا كنتي وصلتي حتى لهنا غير ما تنساش ديرنا شي like وشي متابعه للفيديو وشي commentaire زوين الخوت باش تدعمونا باش نكملوا في هذا المحتوى، اللهم بارك. كما كتشوفوا هانتوما الحلوة ديالنا، اللهم بارك، طلعت ما شاء الله، ما نشكرها لكمش الخوت. غير جربوا الطريقة، راه الطريقة ساهله، وهذا المشروع راه ناجح الاخوة، اللهم بارك.